مشجر جذور هو مساحة مميزة في فلسطين وين الأشجار الفلسطينية الأصيلة بتعيش وهي محمية وبأمان لأننا بنعتني فيها، وكمان بنحاول نساعد مجتمعنا لرؤية القيمة العظيمة اللي موجودة في تراثنا الطبيعي ونساعدهم يستمتعوا فيه كيف كانوا زمان. واحدة من الطرق عشان نعمل هيك هو من خلال تقديم جولات أسبوعية في الطبيعة في الجبل وفي المشجر عشان الناس تتعرف على الأشجار وعلى التراث، وكمان من خلال ورشات عمل مع مختصين في مجالات الطبيعة والبيئة، وكمان أنشطة للعائلة والمخيمات الصيفية وغيرها كتير. قمنا بإطلاق زي سلسلة لحصاد الأشجار الفلسطينية الأصيلة، لأنه كل الأشجار الفلسطينية الأصيلة إلها نباتات تؤكل، وهلأ عم نقوم بتركيز من خلالها على المعرفة التقليدية لأجدادنا. كل المعرفة اللي كانت موجودة لدى أجدادنا كفطرة سليمة وبيعرفوا ليش، وإحنا أخذناها وعملناها كأنه بنعرف مش مهم، وبعدين فقدناها مع الوقت. هاد كله عم نرجع نتعلمه ونحييه. اليوم بنحب نعرفكم على بعض الأشجار فلسطين الأصيلة الموجودة عندنا في مشجر جذور، واللي بتعطينا كتير من الثمار اللذيذة والفوائد، وبعدها رح نقضي شوية وقت مع الأصدقاء اللي إجوا معنا لحتى نبلش البحث وعملية حصاد الخروب اللي صار مستوي والزعرور اللي زاكي كتير ومفيد كتير. هاي هي شجرة السريس، واللي اعتادوا أجدادنا إنه ياخدوا الصمغ من لحائها عشان يعملوا منه توابل، وكمان بيستخدموه كانوا في العلاج الطبيعي للنساء، وحتى اليوم بيستخدموا الصمغ هاد في صناعة بوظة المستكة العربية وحلويات الحلقوم. هاي شجرة البطم. إذا الحدا مضغ ثمار شجرة البطم ممكن يحس بتحسن في معدته إذا عنده وجع، وكمان ممكن تساعد في التخفيف من ألم الأسنان. هاي شجرة السويد، واللي مش كتير بعرفوا عنها. شجرة السويد في إلها زي ثمار صغيرة زي التوت، بتبلش بتكون خضرة كتير وبتتحول بكتير تحولات. أول إشي بتصير برتقالي كتير فاتح مع خطوط حمراء، بعدها بتصير لونها أحمر كتير فاتح مع خطوط بنفسجية، وبعدها بتصير زي توتة كتير غامقة باللون أحمر مسود، وبالآخر بتصير مستوية لما هذا يصير لونها مسود، وعشان هيك بسموها السويد. في مشجر جذور لحاله في عنا حوالي 70 شجرة بلوط زي هاي الشجرة اللي احنا شايفينها. أجدادنا اعتادوا انهم ياخدوا ثمار البلوط ويحمصوها ويطحنوها ويستعملوا البودرة هاي تاعتها في عمل إما الخبز أو في عمل مشروبات ساخنة زي قهوة البلوط. وصلنا لشجرة الزعرور، وشجرة الزعرور هي كل جزء من أجزاء الشجرة سواء الجذع أو الأوراق أو الثمار إلها فوائد متعلقة بصحة القلب والدورة الدموية، وكمان حتى ثمارها كتير زاكية وكتير غنية بفيتامين سي. وهلأ وزي ما إحنا اليوم رايحين نعمل، اليوم وقت حصاد الخروب، والخروب كانوا له استعمالات كتير كبيرة خصوصاً لأنه حلو، ففي ناس كانوا ينشفوه ويغلوه بطريقة معينة وينقعوه عشان يعملوا شراب الخروب المعروف، وكمان في كتير طرق لينعمل منه الدبس الخروب وأنواع كتيرة تستخدم في الحلويات. كان وقت كتير رائع اليوم قضيناه في مشجر جذور وحصاد الخروب والزعرور والتعلم عن الأشجار الفلسطينية. نستناكم بالمرة الجاي.